السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده معايا فيديو حلو جدا جدا وان شاء الله يعجبكم. معايا النهارده علف رخيص جدا جدا وموجود الايام دي، وكالعاده كلنا بندور على الاعلاف الرخيصه الايام دي. فطلع لي بحاجه كده في بطبق بتوع السقايات دول، هات لي شويه منهم. العلف بتاعنا رخيص جدا جدا النهارده، وبما اننا اصلا مع زياده العلف الرهيبه اللي شفناها الايام دي، فاحنا بندور على الحاجه الرخيصه وفي نفس الوقت تكون مغذيه، تكون صحيه، تجيب معانا نتائج كويسه جدا. فالنهارده باذن الله بما اني دخلت كده عندي لوت يوري من العلف ده، فقلت اعمل لكم فيديو باذن الله يعجبكم. عايزه اقول لكم ان طبعا غلى العلف، كل طن من العلف رفع 200 جنيه اول امبارح. حتى كل الاعلاف رفع، علف البياض كمان رفع. فاحنا بندور قبل ما ندخل مثلا اعلاف، او قبل ما ندخل اي اكل لفراخنا او طيورنا، لازم نتاكد 100% ايه اللي بندخل الاكل ده ليه، عشان يكتر الاكل وخلاص، ولا عشان في نسبه فيتامين معينه هيدينا انتاج بيض كويس. برضو الفراخ البياض حساسه جدا جدا، ولو قصرت في اكلها او غيرتي او بدلت حاجه في اكلها طبعا بتضعف انتاج البيض على طول. فقبل ما اغير وقبل ما اضيف حاجه في اكل الفراخ البياضه لازم اتاكد من نسبه البروتين فيها، وكمان نسبه الفيتامين فيها. لازم يكون فيها نسبه فيتامين تعوض لي الحاجه. يعني مثلا لو انا همنع العلف البياض، فالعلف البياض فيه في نسبة فيتامين وفي املاح وفي نسبة بروتين عالية جدا. فقبل ما اشيل او اضيع، عايزة اوريكم بس ان باين انا قسمت الفراخ على مكانين يعني. فقبل ما ادور ان انا اغير او ابدل، فلازم اتاكد من الاعلاف. اول حاجة كده النهاردة او الايام دي احنا في موسم القمح، كلنا شايفين القمح احنا في موسم القمح. طبعا انا جبت الشكارة دي كده بس اسمها يعني، خليت نصها تحت وطلعت نصها بس باكل منه الحمام، وكمان نزلت للفراخ البياضه منه. بصوا الفراخ بتحبها جدا، يعني الفراخ بتحب تاكلها جدا. مش هنقول ما بتاكلهاش او مش حباها او مش عايزه تاكلها، لا بالعكس، الفراخ البياضه لقيتها بتستجيب. يعني دايما احنا مثلا ممكن ندخل عيش فالفراخ ما تحبوش وما تاكلوش، ممكن ندخل وليكن ذره فالفراخ ما تحبهوش. فاحنا بندور على الحاجه اللي الرخيصه، في نفس الوقت فيها فيتامين، في نفس الوقت كمان بتغذي الفراخ ومتقبلاها، بتاكلها بتحبها. يعني عندي بياكلوها اكتر من العلف البياض كمان، يعني متقبلينها وباكلوها اكتر من العلف البياض. بدات ان انا ادخلها بقالي 4 ايام ولاحظت الانتاج، لقيت الانتاج عندي كويس جدا. لكن ما باكلش غله صافي او قمح صافي. هقول لكم سعره دلوقتي واقول لكم انا بعمل ايه. اول حاجه انا بجيب شكاره العلف ال 50 كيلو، شكاره العلف البياض 50 كيلو تمام، وبضيف عليها 10 كيلو من القمح. يعني ال 50 كيلو بدخل عليهم 10 كيلو من القمح و10 كيلو من الذره العويجه، 10 كيلو من القمح و10 كيلو من الذره العويجه تمام. ده بضيفه على ال 50 كيلو من العلف، يعني 50 كيلو من العلف البياض. بصوا فراخ هجموا عليه ازاي، بيحبوه جدا وباكلوها جدا، يعني حابينها، مش حاجه مش حابينها او حاجه مش متقبلينها بيعملوا اهدار وبهدروها في الارض فبيوقعوها ويبهدلوها في الارض، لا خالص، هم باكلوها وحابينها جدا. عايزه اقول لكم بقى ان انتاج البيض بتاعي ما شاء الله في الزياده برضو، ما قلش يعني ما قصرش فيه او قل ولا حاجه. ناس تيجي تضيف مثلا عيش للفراخ البياضه فتلاقيهم قلوا في الانتاج، لا انا قلبت كل ده في بعضه، ال 50 كيلو عملتهم 70 كيلو. طيب اللي عمل ايه معايا؟ اول حاجه القمح ده فيه فيتامين الف او فيتامين ايه، اللي هو اصلا بيخلي صفار البيض بتاعي برتقاني وحلو كده. تلاقي صفار البيض عندك برتقاني لونه حلو كده، محافظ على اللون الجميل البرتقاني اللي مش البهتان الاصفر البهتان ده. فعندي كل الفراخ صفار البيض بتاعها حلو جدا، حتى الفراخ البيضه اللي قدامكم دي الصفار البيض بتاعها برتقاني مش ابيض باهت. هاتي كده بيضه من السوبر ماركت وجربيها، وهاتي بيضه من عندك وشوفي صفار البيض ده من صفار البيض ده، هتلاقي صفار البيض البرتقاني الحاجه الاورجانيك الحلوه دي.
فاحنا الغله اصلا فيها فيتامين ايه، دخلتها عشان كده. ودخلت بقى الذره العويجه، طبعا الذره العويجه مغذيه جدا وحلوه جدا. طيب ده بكام وده بكام؟ اول حاجه كده القمح الايام دي نازل على الاردب على 900 و850 جنيه، والاردب ده بيبقى 150 كيلو. انا جبت 150 كيلو ب 850 جنيه، واقف فيها معدل الكيلو ب 5 جنيه و80 قرش او 85 قرش. تمام. كيلو، والكيلو ب 5 جنيه و85 قرش، يعني اقل من العلف البياض. العلف البياض دلوقتي انا بجيب الشكاره ب 450 جنيه وزادت 20، يعني بقت 470. الكيلو واقف فيها ب 9 جنيه و20 قرش، فبوفر تقريبا كده حوالي 3 جنيه ونص في كل كيلو. موفر معايا في كل كيلو من العلف 3 جنيه ونص. تمام. فعشان كده تكلفة العلف زي ما قلت لكم عليا بتقل شوية، وزي ما قلت لكم المربي الشاطر اللي يقدر يوفر في الاكل وفي نفس الوقت ما ينزلش من القيمة الغذائية بتاعة الاكل. يعني ما ينفعش ان انا مثلا اروح اجيب قمح خالص واكل قمح خالص وانسى العلف البياض ده، لا ما ينفعش. ده حاجة وده حاجة. احنا بندخل حاجه بسيطه اللي هو جسم الفرخ ما يحسهوش اصلا، يعني حاجه فيها فيتامين، يعني مش هتعمل نقص في اي نوع من نوع الفيتامينات في جسمهم. وكمان الجسم مش حاسه، جسم الفرخه مش حاسه، لانه بياخد علف بياض ومعاه نسبه بسيطه جدا. لما يبقى مثلا 50 كيلو عليهم 10 كيلو من القمح، فمش الجسم مش هيحسه او يلاحظه، فهيعمل نقص في الفيتامينات، فهيعمل لي ضعف في انتاج البيض. لا خالص، مش حاسه. فهي نسبه بسيطه جدا، وده اللي انا بعمله الايام دي. وبخلي العلف معايا يتكلف في حدود 7 جنيه او 7 جنيه وربع او 7 جنيه ونص التكلفه بتاعته. احسبوها انتوا بقى، انا قلت لكم اللي انا بعمله اليوم، فانتوا احسبوا التكلفه. بعمل 70 كيلو مثلا، وبخليهم 70 كيلو بالظبط بيقعدوا معايا حوالي 4 ايام، عشان الفراخ طبعا عدد الفراخ او كميه الفراخ كبيره. انا بس حبيت اقول لكم على القمح لانه موجود ومتوفر الايام دي بكثره، وموسمه اصلا موسم الحصاد بتاعه الايام دي. فاللي حابب يدخل زي ما بندخل الرز الشعير في ايامه، لان بعد كده هيرفع وهيغلى، فكل حاجه في اوانها بتبقى سعرها كويس ومرتاح. هتوفر عليكم كتير جدا باذن الله، وهتنفعكم كمان اذا كان عندكم حمام او بتربوا فراخ تسمين. انا باكل اخر اسبوع او اخر اسبوع في الذبح بضيف العلف مع القمح ده، فبيحسن لي طعم الفراخ جدا وبيخلي طعمها جميل قوي. يا رب الفيديو بتاعنا يكون عجبكم النهارده. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لي لايك وشير، وقولوا لي اسعار القمح عندكم زي عندي هنا ولا مختلف. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.